اوعدك تعملي شويه جبنه عمرك ما دقتيهم في حياتك. ليه؟ لانهم ببساطه جبنه بيتي، جبنه كامله الدسم، جبنه ما فيهاش اي مكونات كيميائيه، ولا فيها لبن بودره، ولا مش عارفه بودره السيراميك اللي بيحطوها، ولا كل المكونات الضاره دي اللي بتتحط. جبنه طبيعيه، زبده قشطه كده وانت بتاكليها. فعلا لو جربتيها مره مش هتبطلي تعمليها ابدا. وتخزني الجبنه زي ما انت شايفه بخزنها في البيت من السنه للسنه. بس لايك للفيديو لانه يستاهل. مبدئيا كده هنقول شوية حاجات كده عن الحليب. لازم تتوفر عشان تطلع لك حتة جبنة حلوة قوي. أول حاجة الحليب يكون جاموسي أو اللبن يكون جاموسي. طب هل البقري ما ينفعش؟ لا ينفع، مش هقولك ما ينفعش، بينفع لو انت في مكان ما فيش الا لبن بقري هينفع، بس مش هيديكي نتيجة حلوة زي اللبن الجاموسي. اللبن الجاموسي بيكون نسبة المواد الصلبة فيه أكتر، بيكون أكتر دسامة، بيكون طعمه أحلى، فبيديني نتيجة أحلى وكمية أكتر. يعني مثلا لو الكيلو من الجبنة من الحليب بيطلع من 350 ل 400 جرام جبنة، من اللبن الجاموسي هيطلع اقل من كده من اللبن البقري. طعم الجبنه احلى، جودتها احلى. فاذا لو انت عايزه حته جبنه ما حصلتش اعملي بلبن جاموسي. طب ما عنديش، تمام اعملي بلبن بقري، مش هنقول لا. طب هل ينفع اللبن المبستر، اللبن اللي في العلب اللي هو بتاع الشركات؟ لا ما ينفعش، مش هينفع معانا. طيب هل اللبن يكون سبق غليه؟ لا ما يكونش سبق غليه، اللبن مش هيبقى مغلي. طب وقت خزين الجبنه امتى؟ احلى خزين للجبنه في شهر طوبه اللي هو في عز الشتاء، ما تكون الجو برد قوي. طب في الصيف ينفع؟ هعملها لكم في الصيف جبنه بالمنفعه برضو، ونشوف هنعملها ازاي. انا بحط صباعي كده ليه في اللبن عشان اشوف درجه حرارته. لو عندك ترمومتر هنعمل على درجه حراره 40، وهعملها لكم المره الجايه بالترمومتر. لكن طب انا ما عنديش ترمومتر، بتحطي صباعك في اللبن لغايه صباعك ما يتحمل حرارته. زي مثلا عارفه بعد الشر كده لو عندك حد سخن درجه حرارته داخله على 40، شوفي بتبقى ازاي. هتحطي صباعك في الحليب وعدي لغايه 10، لغايه ما لقيتي صباعك يا دوب متحمل الحراره يبقى انت كده ايه، تمام. فانا كده حطاه على النار، ابتدي اقلبه. طبعا انا ضامنه اللبن بتاعي جايباه من فلاحه انا بتعامل معاها، لبن جاموسي زي كل الشروط اللي قلنا عليها. هبتدي ادفي اللبن بتاعي لغايه ما يوصل لدرجه حراره 40 تقريبا، واقول لكم هنعمل ايه. هنا انا عندي 5 كيلو من الحليب، احط عليهم ربع كيلو من الملح. يعني ايه؟ يعني كل كيلو له 50 جرام من الملح. اعرفهم ازاي؟ برضو ما عنديش ميزان. حطي لكل كيلو معلقه ونص، معلقه اكل ونص من الملح. ده الكلام ده لو انت هتاكليها ايه، طازه، هتاكليها جديده. طب انت عايزاها تخزنيها؟ لا، اللي بتتخزن بنزود الملح شويه، بدل ما بتحطي معلقه ونص لكل كيلو لا حطي معلقتين. اللي بتتخزن بتبقى تقبل ملح ايه اكتر. هدوب الملح كويس جدا جدا في الحليب وهو على النار، وبشوف كده ايه درجة حرارة الحليب. احنا كده خلاص ايه، على وشك نحط المنفعة بتاعتنا. فاكرة فيديو المنفعة اللي انا كنت عملته لكم؟ كنت عملت فيديو عن المنفعة، قلت لك المنفعة بتاعتي انا بجيبها منين وبعملها ازاي. طب لو ما عندكيش منفعة بتعملي ايه؟ اللبان اللي انت بتشتري منه قولي له عايزة منفعة، او الفلاحه اللي بتشتري منها اللبن، بس المهم تكون فلاحه امينه لان ساعات بيبقوا واشين الايه المنفعه. طب ما فيش ده ولا ده، في بعض الصيدليات بتبيع. يعني انا هنا من الفيوم في صيدليه في الفيوم انا بتعامل معاها، ممكن اجيب منها المنفعه، بس مش منفعه بلدي زي دي. في ممكن تجيبيها اللي هم ساكنين في الدول الاجنبيه بيجيبوها من على امازون، اما بتكون سايله او على شكل اقراص. طب احط قد ايه؟ على حسب العبوه اللي انت بتشتريها مكتوب عليها ايه. طب انا بشتري من اللبان، اسالي اللبان. يعني انا هنا عشان انا عارفه انا هنا عارفه العيار بتاعي، انا بحط لكل كيلو حوالي معلقه ونص من المنفعه اللي انا عاملاها وعارفاها. كده خلاص انا وصلت لدرجه الحراره اللي انا عايزاها. طفيت النار، حطيت صباعي كده تمام درجه الحراره المطلوبه. هبتدي بقى احط الايه المنفعه بتاعتي. هحط انا 5 كيلو، هحط لهم 7 معالق ونص من المنفعه. كل كيلو بحط له معلقه ونص، 2، ادي 3، بحاول اوزعها في كل حته. ادي 4، ادي 5، ادي 6، ادي 7. احط كمان حبه لان كانت المعلقه مش مليانه قوي. 7 معالق ونص. ابتدي بقى ايه اقلب المنفعه
زي ما احنا شايفين كده في الاتجاه ده، وبعدين ارجع في الاتجاه ده، في كل الاتجاهات هتحرك كده عشان المنفعة بتاعتي ايه تتوزع على كل اللبن. بعد كده هغطي الحلة بتاعتي واسيبها حوالي نص ساعة ونشوفها مع بعض، واروح احطها على رخامة المطبخ عشان مش عايزة احركها خالص لغاية ما نشوفها مع بعض. بعد نص ساعة بقى نشوفها. شايفة بنحط خلة، بنختبرها بخلة، خلة سنان بنحطها، بتلاقي وقفت، بتحسي ان هي كمان بقت جامدة. خلاص كده اسيبها بقى لما تبرد كده. انا عاملة ايه حلتين، حلة هنا فيها 5 هنا فيها 3. هسيبها لما تبرد تماما حوالي مثلا 4 5 6 ساعات، سيبها لغاية ما تبرد تماما وتلاقيها كده مسكت نفسها كده. هنا بعد اللبن ما اتجبن وبرد تماما، انا جبت هنا اي مصفى بلاستيك او ستانلس، وبحطها كده على طبق عشان الشرش ينزل فيها، وابتدي ايه واحطي جواها اي شاشه قماشه قطن كده نظيفه تكون قديمه عندك، وابتدي اقطع الجبنه بتاعتي زي ما احنا شايفين. بعد كده ابتدي ايه اخرج الجبنه. شايفه الجبنه، شايفه القطعه طالعه عامله ازاي. احطها في الايه في المصفى. اتمنى ان تكونوا شايفينها كويس. شايفه، احطها بقى في المصفى. طبعا انا عامله ايه 8 كيلو، احطهم في مصفتين كده تمام. ابتدي بقى ايه اقفل عليها القماشه واسيبها حوالي 3 4 ساعات، واحط عليها اي تقل. ما احطش التقل دلوقتي عليها، لو حطيته دلوقتي الجبنه لسه طريه وناعمه ممكن تتفتفت مني وتتبهدل. على ما تتماسك احط عليها اي تقل كده، 2 كيلو سكر، 2 كيلو رز في اكياسهم كده، واروح حطها عليها عشان انزل الايه الشرش اللي فيها، ونشوفها بعد ما نقطعها. هنا الجبنه بتاعتي بعد ما سبتها تتصفى تماما، وكنت حاطة عليها حاجة كده تتقلها علشان تصفي كل الشرش اللي فيها. زي ما احنا شايفين الشرش اهو تحت. هبتدي ان انا ايه هقلب الجبنة بتاعتي على بلانشة، في طبق، في اي حاجة نقلبه ونشوف شكل الجبنة بتاعتي عاملة ازاي.